نحسو جاتو مش جبن هذا. هذا الكفير هكا، فما برشا انواع. هذا rayon كامل نتاع فيه جميع انواع التاي، 450 جرام ياغورت فيه 36 جرام بروتين. الماكلات نتاعهم هو كلهم ما تستحقش تمشي l'Europe صراحة باش تشري شوكولاتة كيف من هكا. احنا تو في grande surface مرجان ولا مرجان ما بيع هوني. ماذا بينا نجربوا الحاجات اللي مش موجودة عندنا في تونس. المنتوجات الاخرى presque اسعارها كيف تونس بالضبط. هذا الكفير هكا، فما برشا انواع. فما هذه تحسها ياغورت كبيرة فهمتني، نتصور ما عندناش منه في تونس. ان شاء الله يجيبوه ال produit هذا ويكون معنا موجود في اقرب وقت ان شاء الله، خاطر حاجة هذا دواء، يعتبر دواء هذا، مش juste معناتها مشروب. باش نحاولوا نجربوا هذه ونشوفوا ال texture نتاعها. هذا كفير طبيعي على فكره، موجود في المانيا. هذا جاني اخر مرة dernièrement جاني من المانيا نفس النوع هذا، مكتوب بالالمان مش بالعربي. هذا هو مكتوب بالعربي. معناتها تنجم تشري زاد ارز، فما ارز بالحليب مع القرفه. هذا شوف، هذا رايب بالنكهه معناتها. شفت هذه ب1 لتر ب 4000 توانسه، ب 4 دينارات توانسه، وهذه ب 12 درهم مغربي. وهذا رايب، خلينا نجربوه بالحامض. هذا الخليع اللي يعملوا به المقيله. شوف الخليع هذا كله لحم مقدد، وفما برشا انواع تو كيف هذا بزيت الزيتون، فما نوع اخر بري اصيل، وصفه تقليدية هذه. وهذا خليع الاصيل اكريش، ما نعرفش هذا اكريش تاع بازري حاجة معه. هذا خليع لحم مقدد بشحم، خليع تاع بقر. هذه الاندومي، شوف كيفاش هذه مفوحه épicée، امورها واضحة معناتها juste. شوف هذه صلصه المحار، فما نقول لك نلقاوش صلصه اخرى يا جماعة. فما sauce soja، فما اي نوع نتاع جبن تتخيلوا في حياتك ولا حتى ما تتخيلوش باش تلقاه هون. وهذا شوف نوع جبن تتحسوا جاتوه مش جبن هذا، بسم الله ما شاء الله. جبن بالاناناس بصراحة ممتاز جدا. عرفش انا هذا ال dessert اسباني اسمه حلاوة الارز. شوف تحسوا طاجين فخار اذا ما تحسوش، و déjà طاجين فخار مش كاغط بصراحه، مش بلاستيك. المغرب معروفة بالاتاي، هذا الشاي بانواعه، وهذا rayon كامل نتاع فيه جميع انواع التاي معناتها فهمتني، بال les arômes الكل، وفيه اللي بالغله، فيه بصراحة rayon كامل نتاع تاي هذا فهمتني، انا ما ريتوش حتى بلاصة. رياضي انت وتحب l'entraînement تجي هوني تلقى جوك الكل. ها الياغورت العادي، شوف هاك تاكل ياغورت تولي تماسك كيف هكا معناتها، تحس روحك تولي نينجا. يرد بالك توشم عاد. هذا ياغورت بالبروتين 19 درهم مغربي، 450 جرام ياغورت فيه 36 جرام بروتين، و19 من درهم مغربي يعني يجيو environ 6 دينارات تونسي. هذه chocolat noir، هكا rayon كامل هذه تاع الشوكولاتة، رسومها باهيه على الاخر. هذه ب 10000 توانسة، ب 10 دينارات توانسة، 30 درهم، فيها 85% كاكاو. بصراحة اسوام عالميه، ما تستحقش تمشي l'Europe بصراحة باش تشري شوكولاتة كيف من هكا، وما تستحقش ال free shop جملة. هذا yaourt nature في بلار محطوط. شوف العسل، هذا العسل بانواعه في المغرب يتباع حتى في des boîtes en métal. هذوما عسل كيف هذا عسل الشفاء، variété كبيرة في المغرب ما شاء الله. الماكلات نتاعهم هو كلهم شوف الدجاج مزغرو هذه ب 70 درهم، 70 درهم معناتها دجاجتين صغار، 70 درهم تجي قرابة 23 دينار تونسي. وهذا مرقاز دجاج يكفي، c'est bon. هذا saucisse de foie، هذا saucisse نتاع الكبده يعني. وهذا الطحال، هذا الطحال بصراحة variété كبيرة على الاخر.